السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. عاد دابا راه 4 الصباح وانا يلا كنصور معكم فيديو. المهم، في هذا الفيديو غادا نوريكم المشتريات ديالي. بالمناسبة انا غادا نسافر، يعني نهار الحد ان شاء الله، يعني يقولوا غدا عندي الطياره، وانا باقا ما جمعتش الباليزه وباقي ناقصني بزاف ديال الحوايج. انا في الاول كان كيسحب لي انني غادا نجلس غير 3 ايام ولا 4 ايام، خديت غير ربعه اللبسات وما عرفت ثلاث اللبسات. انا غادي نشاركهم معاكم، وحنا غادي نجلسوا 8 ايام، ايه 8 ايام. والمشكلة انه الجو في الاردن بارد بزاف. المهم، توحشكم توحش نهضر معاكم. انا خديت البيسات اللي غادي نقدر نناسقهم مع بعضياتهم، نقدر هاد اللبسه، هاد السروال نلبسو مع هاد ال manteau، نلبسو مع هذا، فهمتوا؟ باش ما نشريش قوة الشرويط هداك الشيء. اشنو اول حاجة غادا نبداو بها؟ شوفوا، انا ما غاداش نقيس، غادا نخليكم حتى تشوفوني لابسه داك الشيء، يعني باش نصور لكم reel غادا نخليكم تشوفوني لابسه داك الشيء. اول حاجة غادا نبداو بها هي المجوهرات، فهمت؟ الذهب. شوفوا هادو 5000 درهم. شوفوا، راني لبستهم دركا ensemble. المهم ensemble، ما كتسكمش لي، ensemble فيها الخاتم الطواني. شوفوا اشنو خديت، شوفوا هادشي شحال زوين وكيحمق. انا صراحة كيعجبوني هادو المجوهرات، هادشي كيحمقوني، كيحمق على هادشي. ان شاء الله نولي نشريو هادشي صحيح. تخيلوا هذا الماس، تخيلوا شي لابسه الالماس، هذا كله الماس. شوفوا شوفوا شوفوا، اخباركم؟ انا ما قيستهمش، لقيتهم 10 دراهم، 20 درهم، بديت كنهز. شوفوا، ويلي الخاتم جاني كبير، الخاتم جاني كبير يا الصقعين. خديت هذا، عرفتهم؟ هادو déjà كانوا عندي، غير كديرهم كتقطع. شحال من مرة كناخذهم غير كنديرهم كتقطع. هذا خديت لها ال gourmette ديالها، شوفوا راه لقيت الهاوته. شوفوا، خديت لها هذه ال gourmette ديالها. شوفوا هاد الدبي شحال زوين، شوفوا هو الخاتم ديالو بحال هاد الشكل ديال سميتو. خديت هاد السلسلة، ما عرفتش هادشي معاش غادا نلبسو، ولكن غادا نناسقو. سنيسله معاها الطوينكات ديالها، وهان كيعجبوني هادشي بزاف. شوفوا، انا راني مشيت لواحد البلاصة كيقولوا لها بحال درب سلطان عندنا هنايا، كيقولوا لها السوق الصيني. فيها بزاف الحوايج، كتلقاي نفس يعني هذه لا تاخديها انت ماركة وتاخديها غالية، كتاخديها من تما ارخص. شوفوا هذه امتى ان شاء الله حتى حنا نوليو نشريو الماركه، نوليو نشريو هادشي ديال ديور، شانيل، لويز فيتون وداك الشيء. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. شوفوا شحال زوينين. انا ما جربتهم الصراحه، كنتمنى انهم يكونوا نفس العطر. قلت غادا ناخذ عطر واحد، اللهم ناخذ ثلاثة ويكونوا صغيورين، يعني صغيورين نديرهم مرة مرة، او غير ناخذ واحد وتاخذي واحد غالي، قلت بلاش. شوفوا الافكار ديالي انا كيفاش دايرة. المهم، مانطا، هذه ماشي مانطا، راه البيجامه ديال الشتا، غادي نتخشى فيها انا وانتوما، وختيكم معايا فيها. اويلي، هادي راه خاصني نلبسها انا، نتخشاو فيها انا كاملين. اويلي، فكت فاش كنشري هادشي ما عرفتش فين كنكون. اويلي، هادي امتى ما شفتهاش، يلا شفتها دابا. اويلي، ولكن سخونة هادي ديال الشتا. نشوف سروالها. اويلي اويلي، هادي ما تجينيش البيجامه بحال. يلا غادا نشوفها معاكم. ما يمكنش، صدمت منها انها كبيره. واش هذه الاكس اكس ال ال؟ شوفوا شوفوا، ما شاء الله. المهم غادي تدفينا على البرد، هذا هو المهم انها تدفينا على البرد. شوفوا ديالها، شكون الثوب ديالها زوين. هذا خديتها من واحد البلاصة فيها تايلاند، فيها دوك تايلاند هما اللي كيبيعوهم، كيديروا بيجامات زوينين. هادشي كامل خصني نقادو في الباليزه، يعني راني موجده الباليزه، خصني نقاد فيها هادشي. هذا السروال صافي، انا ما قيستهمش. الا قلت لكم هادشي انا اللي شريت راني ما قيستوش غادي تضحكوا عليا. هذا قلت زعما نلبسو في المطار، هذا نلبسو، لبس معاه body، ما عرفتش من body، انا غير كندير مع راسي وصافي، ونهز معاه sac. شوفوا، يا اما نلبس معاه هاد السبردينه، هذه حتى هي راني شريتها، يا اما نلبس معاه هاد السبرديله. شوفوا هذه، يا اما البس معاه هذا. عرفتي هذا كان عندنا بحالو ولكن ما جبناهش معانا هنايا. شوفوا، حيت الامارات كتكون دائما سخونة، داكشي علاش انا ما يمكنش نجيب معايا الحوايج ديال الشتا. شوفوا شحال زوين، نقدر نلبس معاه شي حاجة الفوق قهويه ونهز sac قهوي، يعني غادي نكونوا غير في المطار. ولكن نتوما عارفين في الطيارة كيكون البرد، والاردن راه فيها البرد بزاف. شوفوا اتقولي علاش خديتيها؟ هذه خديتها باش نلبسها مع العباية. شحال زوينة. حتى لقيت راسي كنلبس 38 في الصنداله، في ال talon 39، في السبرديله 40. ما عرفتش انا رجليا باقا ماشي خواتات. شوفي شحال زوينة هذه، خديتها على قبل، تقدر تلبسها مع سروال جين، تقدر تلبسها مع العباية، زوينة. ودابا اصلا حنا في الامارات ما كنلبسوش السبرديلات بزاف، هادشي علاش. وهاد اللبسه اللي غادي نوريكم دابا، صراحة هذه déjà وريتها لكم وقيسه معاكم. عرفتو التريكو هو راه ما سخونش، ماشي ديال البرد، بحال هنا تلبسيه عادي يدفيك، ولكن تلبسيه في شي بلاصة فيها البرد بزاف ما غاديش يدفيني. شوفوا انا عارفه ما غاديش يدفيني. الثوب ديالو زوين. السروال صراحة ما كرهتش، دابا جاني الحماس انني نقيس لكم، ولكن خليها حتى تشوفوني لابسه هادشي غادي يبان لكم هادشي ما هواش. ولكن شوفوا السروال قداش كيبان كبير، شوفوا كيجي طويل حتى لتحت. هذا نقدر نلبسه مع ال manteau، نقدر نلبسه مع talon، تقدر تلبسيه مع السبرديله، فهمتوا؟ هذا غادي نخليه هو اخر حاجة. عرفتوا هذا راه كيحمق، عرفتوا كيجاني ما يمكنش شحال عجبني. دابا غادي نوريكم واحد الكسيوه. شوفوا هذه قلت الا كنا غادي نخرجوا نتعشاو ضروري غادي يقولوا لينا غادي نهبطوا نتعشاو، قلت غادي نديها معايا، نلبسها مع sac بيض، نلبسها مع هاد الصبيبيط. هي راه كتجي هابطة حتى لتحت، كتجي هابطة حتى لتحت، وفيها هادو في التحت ديالها. شوف زوينة بزاف، وعرفتي راه جاتني كتحمق. وغادا نجمع شعري. شوفوا صافي تزرت ما يمكنش. شوفوا عجبني هاد الطالون، غادا نوريكم معاش غادي نلبسو دابا. عرفتي راه كيحمق وزوين حتى في اللبسه، كتحسي براسك ما لابساش شي حاجة عالية، يعني خفيف. هذا تقدري تلبسيه مع قفطان، مع جلابه، مع سروال جين، مع كسوه، مع اي حاجة تلبسيه. هذا غادا نبقى نستعملو، يعني غنبقى نستعملو هاد الحوايج كاملين اللي خديتهم راني غادا نبقى نستعملهم. غادا نوريكم معاش غادا نلبسو. déjà كان عندي، قلت لكم راني لبقت الحوايج. هذا déjà كان عندي. سروال ديال الفصاله، ما كانش شي واحد اللي ما عندوش هاد السروال ديال الفصاله، كاملين عندنا. هذا غادا نديه غدا للمصبانه وغادي يصلحوه ليا، هو واحد القفطان. القفطان غادي نخليه مفاجاه، ما غاديش نوريه لكم في الفيديو. كنتمنى القفطان اللي غادي نلبس يعجبكم، حيت ما يمكنش هو cute وزوين صراحه. شوفوا هاد la veste، هذه خديتها من زارا حتى لاخر لحظه. عرفتوا هذه قبل راس العام كانوا دايرين لها واحد السعر طالع، وفاش مشيت لواحد المول هنايا وانا نلقى السعر ديالها انهم داروا فيها تخفيض، عرفتوا انا نقول صافي غادي ناخذها. عرفتوا هي كيفاش كتجي في اللبسه ديالها، كتجي بحال هكا من هنا ديري لها واحد الفصاله، هانت شو كتجي مزيره من الحزام ومرخوفه من التحت. عرفتوا في اللبسه ديالها كتجي كتحمق وكتبين la taille ديالك واعرة. دابا غادي ندوزو اشنو خديت هادو باش نلبسهم من التحت، هما كيجيو مشروكين عرفتوهم. خديت واحد ابيض وواحد كحل، ما عرفتش علاش كيبانوا لي صغيورين، ما عرفتش واش يجيوني ولا لا. خديت هادو الفوطات، واخا انا عارفه في الاوتيل غادي يكونوا الفوطات، ولكن خديت هادو باش نديهم معايا، عاد باش الماكياج اللي غادي ندي معايا، داكشي ديال شعري، داكشي ديال ال skin care ديالي. طفار ما عرفتش تقولوا لي راهم طوال، ما عرفتش تقولوا لي الراي ديالكم. شوفوا هما راهم طوال صراحة، صراحة الله راهم طوال. انا قلت غادي نديهم معايا، المهم فاش غنبغي نلبس القفطان يبانوا الضفار. عرفتوا الضفار راهم كيزيدوا جمال الايد، والله الايد واخا ما عرفت كيفاش تكون، عرفتي فاش كتكوني مديره الضفار ايدي كيبانوا نقيين وزوينين. شوفوا انا راني كنت صبغتهم، شوفوا كيفاش صايبتهم، ولكن ما عرفتش بداو كيتقشروا. وخديت هاد الكولا وهذا معقم، شوفوا شحال cute، غادي نخليه معايا في الشنطة ديالي، هو وهذا كنهزهم معايا. وخديت هاد التريكو، هذا سخون حتى هو خديته من زارا. البنات اللي غادي يسولوني من خديت هادشي، هادو خديتهم من زارا، عرفتوا راه سخون بزاف بزاف بزاف. هذا بعدا غادي يليق ليا للبرد، حتى هو يلاه شاريه، لبستو غير شي مرة اللي كنت لبستو عقلتو، لبستو في راس العام. هذا حتى هو زوين. وهذا عرفتو راني لبستو تحت ال manteau، déjà عندي واحد في الكحل بالكميم وواحد قهوي بالكميم، يلا خديتهم راني حاطاهم صبنتهم، وحتى هما غادي نديهم معايا. عرفتي هو كيجي عرفتي واعر، كيتيري وكيلصق على اللحم. عرفتي راه نقدر نلبسو مع السروال الابيض، نلبسو مع السروال الكحل، مع اي حاجة يجيني. هذا هو اللي قلت غادي نلبسو في المطار، غادي نلبسو هو داك السروال ديال الصرفيطه، وما عرفتش خاصني نلبس شي حاجة تكون سخونة الفوق، وقلت غادي نلبسو مع هاد ال sac نوريكم. Déjà انا عندي السيكان، ولكن ما عنديش شي sac يكون كبير بحال هكا للسفر. شوفوا هذا، عرفتوا هما هاد السيكان راهم ترند، عرفتوا كيكبر وكيصغار زوين بزاف. شوفوا اش كيجي معاه، كيجي معاه هاد البزيطين. هذا نقدر ندير فيه الوراق ديالي بحال هكا، ندير فيه غير الوراق نهزهم معايا في المطعم. وهاد ال sac خديته لهذيك اللبسه اللي قلت لكم سروال الجين، وهذاك التريكو اللي مخطط بالزرق والابيض، شوف simple هكا وغادي يجي زوين. هذا ابيض و simple، يعني نقدر نلبسه مع اي حاجة راه غادي يجيني. يعني عندي سيكان بزاف، وعندي طالونات، وعندي شي لبسات اخرين اللي كنت déjà شاريهم، حتى هما غادي ندي. انا لقيت شحال من حاجة خديتها ونسيت ما كملتهاش معاكم. شوف خديت هذا ال powder ديال هدى بيوتي، عرفتي راه هو اللي دايرة دابا، عرفتي راه زوين بزاف. خديت هاد كيكو، شوفوا انا راه déjà عندي الماكياج، خديت غير الحوايج اللي خاصيني. هاد lip liner وهذا ال highlight، عرفتوا انا déjà كان عندي ال highlight، وال highlight ديالي تخسر تهرس كامل وكان داب وداكشي، صافي انا نحيدو. خديت هذا كريم ديال اليدين زوين بزاف. هذا راه ماركة تايلانديه، عرفت، خديته من واحد المحل تايلاندي. هادي وهذا العطر، شوفوا شحال زوين، عرفتي ريحته كتحمق. هما نفس الماركه، عرفتي ريحته زوينة بزاف. هذا غادا نخليه معايا في ال sac، فهمتي؟ كيكون بحال هكا الحجم الصغير، بحال هكا كتبقاي تهزيه معاك في ال sac. اشنو اخر؟ فكروني اشنو خديت. انا متاكدة انني خايده بزاف الحوايج. هذا كريم ديال الجسم، شوفوا راني درت منه، عرفتي ريحته كتحمق، ديال ال corps كامل. وهذا gel douche، عرفتي راه زوين، ريحته حتى هو كتحمق. وغادا نوريكم اخر حاجه، هو هذا ال manteau. البنات، حتى تقولوا لي اشنو ناقصني. المهم انا مبقاش ليا بزاف على السفر، حتى تشوفوا هذا الفيديو تلقاوني انا راني سافرت. ما عرفتش اشنو ناقصني، ولكن نحس براسي مازال ناقصيني بزاف الحوايج. ما عرفتش، كتبوا لي في الكومنتيرات، واخا غادي تكتبوهم ليا غادي نشوفهم وانا نكون ديك الساعة راني سافرت، حيت غدا ان شاء الله عندي الطياره. دعيو معايا ان شاء الله نوصل على خير وبخير، وضروري غادي نصور معاكم vlog ديال السفر وداك الشيء، الاجواء كيفاش كدوز. غادي نوريكم دابا اخر حاجه، هو هذا ال manteau. شوفوا الكمام ديالو شحال كيحمقوا. هذا سخون، هذا غادي ينفعني بزاف. هذا نلبسو مع الجين ولا نلبسو مع ال survêt ولا السروال كحل، يعني اي حاجة لبستو معاها غادي يجيني. عرفتو كيجي طويل حتى لتحت، ماشي طويل بزاف، المهم حتى الركبه، كيجي طويل حتى الركبه. عرفتو فيه واحد الصمطه كيتحزم، عرفتو راني لبستو حمقني بزاف. شو بحال هكا كيجي كيتحزم، والقب ديالو كيبقى مفتوح، زوين بزاف وسخون. دابا غادا نستف هادشي في الفاليزه باش نقاد كاع الحوايج اللي خاصني ندي معايا، ال make-up، skin care ديالي، هذاك الشيء ديال الحمام ديالي حتى هو غادا نديه معايا، والسيكان ديالي. ما غاداش ندي غير هادشي، مازال عندي شي حوايج والقفطان. الصباح ان شاء الله غادا ندي الحوايج للمصبانه باش يصلحوهم ليا، وغادا نقادهم في الباليزه ان شاء الله يا ربي. ودابا غادا نمشي نحيد المايكاب اللي دايره، وغادا نمشي ندير skin care ديالي. واخا انا راني دايرة صيام البشره، يعني صيام البشرة هو انني ما كندير لها حتى شي، ما كندير حتى شي مرطب ولا شي حاجه. شوفوا فاش حبست، شوفوا خرج فيا الحبوب بزاف. هادشي علاش خاصني نبقى ندير الكريم. غادي ندير واحد الكريم زوين كديري فوق الحبة وكيمشي، الحمد لله. يلا كنا غادي نساو هادو، خصنا نحيدوهم باش غادي نجمعهم كامل. هادشي كامل اللي خصني ندي معايا ان شاء الله غادي نديرهم في واحد البواطه، déjà كنت عندي، كنت شاريها، كندير فيها هادشي المجوهرات، زعما المجوهرات الغالية ديالي. تتقولوا لي واش تبغوا فيديو نصور معكم وانا كنقاد في الباليزه. دابا حنا راه عندنا النهار، واحد شوية غادي يبدا يطلع النهار، صافي راه الفجر بدن، دابا راه 6 ديال الصباح. انا يلا غادا نمشي غير نرتاح واحد شوية نتسكى. عارفه راسي ما كان هامله راسي، ما كنعس مزيان وما كناكلش مزيان، يعني هالك الصحة ديالي. ولكن اشنو غادي ندير، حيت عندي بزاف الحوايج وبزاف الحوايج تراكموا عليا في دقه واحده، وايد وحده راها ما كتصفقش. داكشي علاش غادا نحاول دابا انني نكتب في المذكرة داكشي اللي خصني ندير غدا باش ما ننسى حتى شي حاجه، حيت عندي بزاف الحوايج خاصني نديرهم. وعرفتوا والله سعداتي بيكم، وكنحمد الله وكنشكر انه عطاني اصدقاء. يعني ما عنديش اصدقاء في الواقع، ولكن عندي عائلة حقيقية اللي في جنبي، فيها خوتي واصدقائي، فيها كل شيء. كنبغيكم وكنموت عليكم. السلام عليكم، تصبحوا على خير.